ديك النكتة ديال هذاك اللي اول مرة بغا يديه باه للحمام، فاش حسن حمام العيالات هو يزرق في الحمام. اي ولكن عام سيدي راه ما فيها معنى. لا غير زين هذاك الشيء ولا تيبغيو الناس. ياك. ولكن انا سيدي واحد الوليد صغير مشى مع باه للحمام. حبسوا من حمام العيالات. حبسوه من حمام العيالات. اييه. شكون اللي قال لك حبسوه من حمام العيالات؟ اول مرة تمشي مع باه. حنا ما عرفنا واش اول مرة ولا ثاني مرة. اييه. حنا غير النكتة هكا دايرة. اييه. واحد الوليد مشى مع بوه للحمام. اييه. المهم دخلوا بحال ما هكا. اييه. دخلوا بحال ما هكا نعم سيدي. الوالد مشى نعم سيدي تيعمر السطوله في هذيك طرفنا، عمر ولا ما تعمر، الدري لاصق في جنبو واحد شوية وهو يزلق هذاك الولد. الصابون البلجي زلق. المهم الحمام تيزلق، يكون الصابون ولا ما يكون الصابون. اييه. المهم زلق زلق دار هك بان ليه الذكر ديال باه هو يشد فيه ويتقعد ويدير فيه باه. يا وليدي كون ما يكون جيتي مع امك يكون تفرشخ ليك الراس. شوف الله جيتي مع باك. هاو هاو. عطيني شي قهوة خاص سعيد. قهوة ديالاش؟